السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم تريدين سو سمارت. هاد لاشين يلا حديثة الولادة. كما كتشوفوا في هاد الفيديو، واحد تلاح البارح ميم با راهي 23 والتاني يلا تلاح ميم با 2 بحال هكاك. كما موضح في السمية ديال لاشين، غيكون المحتوى ديالها في التريدين وتريدين لايف. يعني غادي نشوفوا شحال من حاجة في كلشي لايف، مكاينش كذوب، مكاينش بلاي باك، مكاين حتى شي حاجة. نكون كنهضر بشوية في هذا الفيديو لحقاش عندي الليل. كما قلت لكم هاد القناة غادي تكون في التريدين، وهذا المحتوى عامر بزاف سوغ انترنت وفي اليوتيوب وكل شيء كيصور فيه. كاين بزاف ديال الاشخاص اللي باغيين يدخلوا لهاد الدومين ولا في هاد الدومين يلا بادين ولا بادين، ولكن ما عندهمش، ما عارفين كيفاش منين يبداو، كيفاش يبداو، شنو هما الاساسيات، شنو هما. غادي نشوفو كلشي ان شاء الله في هاد لاشين. غادي تكون من حتى لزد في التريدين. غنشوفو كلشي، لي بروكر، غنشوفو لي استراتيجي اللي غنخدمو بيهم، لي زانديكاتور، واللي نسيتها غنتفكرو ان شاء الله في هاد الفيديو. ما يكونش فيديو واحد، ما يكونش فيديو كل مره، ان شاء الله غادي نشوفو حاجه. كما كتشوفوا معايا انا في الفيديو الاولاني 18 دقيقه، يعني ماشي في كامله. يعني انايا في هاد الفيديو ما كنتش كندوي، اول مره غندوي في الفيديو ديالي وغندوي بالدارجه باش يفهموني المغاربه اللي باغيين يدخلوا لهاد الدومين اللي عليه الطلب. كما كتشوفوا انا كنت كنكتب سيغ شارت، يعني ياخذ ليا 18 دقيقه، هذا خدا ليا 30 دقيقه، يعني ماشي كامل. يعني يقول 5 دقائق حتى 10 دقائق، تضرب فيها 450 دولار. الفيديو الثاني النهار الثاني اللي هو اليوم 500 دولار، يعني با مال في 3 دريد. يعني كل واحد في 3 دريد كيعطيك 450 وهذا يعطيك 500، ماشي مزيانه. في الاول البدايات ديالي كنت كنخدم بميتا تريدر الكات، وجا من مورا ميتا تريدر 5. صراحة هادوك لي لوجيسيال باقي الوطن العربي باقي كيخدم به، وبزاف المغاربة يعني كوطي مغربي بزاف كيخدمو به. هاديك صراحة كيمشيو لك فلوس فيه بهاد المعنى. كتانستالي ميتا تريدر الكات ولا 5 كيمشيو لك فلوس. ما كيحطكش في المارشي باش كتكليكي باش تدخل في المارشي، ما كيحطكش ديريكتومون في المارشي، كيحطك الا كنتي شاري كيحطك من قبل منه، كنتي بايع كيحطك من بعد منه. من بعد ما الدخله ديما خاسر، ما عمرك ما كتكون رابح، ديما كيكون واحد الديكالاج. الا حطيتيه الا وركتيه في نقولو 100.00 كنتي بايع كيحطك في 93.50، كتبقى ديما خاسر. وحنا داك الفرق هو اللي كيفرق معنا. ولا الا كنا انا كنديرو، انا كندير سكالبين، الا كنتي دير سكالبين هو اللي كيفرق معاك هذاك الفرق. يعني هذاك الشويه اللي غادي يطلع وغادي ينزل كتلقى راسك انت مازال باقي خاسر، والسوق نزل عليك، يعني كتبقى ديما خاسر. وشحال من مره بالتليلات وانا حال الاوردر وباقي خاسر. هادشي شحال هادي في البدايات ديالي. صراحة موفيز افير ميتا تريدر. حنايا بغينا البروكر اللي غادي يدخلك في المارشي ديريكتومون، كليكيتي في 100.00 يحطك في 100.00، ما رابح ما خاسر، على حساب استراتيجي ديالك هي اللي كتلعب ديك الساعة.
كنتي غادي مع السوق، راك غادي تربح، درستي مزيان، درتي التحليل ديالك الفني، درتي استراتيجية، درتي اللي بغيتي، كتقرا بشموع. يعني الواحد كيفاش كيمشي، كاين اللي كيقرا بالشموع اليابانية، كاين اللي كيدير لي زانديكاتور، كاين اللي كيدير التحليل الفني، كاين اللي كيشوف في المارشي كيعرف فين غادي. وهادشي اللي غنتعلمو ان شاء الله، وغنجربو كاع لي استراتيجي. شحال هادي في البدايات كدوز النهار كامل 24 ساعة وانت داخل مع الشارط، ولكن ماشي صحية. البنادم عندو خدمتو بحكم خدمة، وداكشي ماشي صالح تبقى حال الاوردر 24 ساعة وتبقى تابع انت السوق. لا، خاصنا حنا ندخلو مع السوق في لو بون مومون، يعني في الساعة ولا في السين لا يعطينا الشرط غادي ندخلو معاه، نديرو سكالبين ديالنا تا 15 دقيقة. بعض المرات كيكون في دقيقة، بعض المرات كيكون في 5 دقايق، 10 دقايق. تربح 400 500 600 800 تخرج في حالتك. تريد ديال ساعة ساعتين في النهار بخير. هادشي اللي بغينا حنايا، مبغيناش ندوزو 24 ساعة وحنا مخشيين في الشارط، مخشيين في السوق، وكنتسناو باش يرجع المارشي باش يعطينا الفلوس، ولا غادي نربحو معاه. حنا كندخلو في لو بون مومون، وهادشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله في لي فيديو ان شاء الله كاملين. واحد الحاجة نسيتها، غادي ندير ان شاء الله تا ليفالواسيون ديال لي تيست ديال لي بروكر اللي كيعطوك الفلوس. كيكون في الاول خاصك دوز لي تيست باش يثقوا فيك ويعطوك الفلوس على حسب استراتيجية. كتكون يا اما في 15 يوم ولا في شهر، كدوز واحد ليفالواسيون، ولا نجحتي فيه كيعطوك الفلوس. ما كيكون 25 مليون، 50 مليون، 100 مليون، 200 مليون. غادي نشوفو حنايا، غادي ندوزو التيست ديال 15 جوغ، نهار على نهار غادي نشوفو، غادي نديرو ندخلو ناخدو الفلوس وندوزو التيست ان شاء الله باش ننجحو. وشحال من واحد عنده تساؤلات في راسو غادي يلقاهم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. واللي عنده شي تساؤل راه الكومونتير في هذا الفيديو هذا تا هو غادي نحط فينا تكونتاكتوني الا عنده شي تساؤل اي واحد. ندوزو ان شاء الله للشرح على بركة الله. اول حاجة هي البروكر. نعمل غادي نخدمو في اللوجيسيال ديالو بحال ميتا تريدر كيما شرحت لكم قبيله. كاين نينجا تريدر. هاد نينجا تريدر احسن حاجة شفتها يعني بعدا اليومين هذا. بروكر لي كونفيونس، واللي تعاملت معاه شحال من مرة صراحة سيكوريزي، وكيحطك في المارشي. كليكيتي تدخل في واحد البوان كيحطك في هداك البوان، كياخد معاك لي كوميسيون في الدخلة وفي الخرجة. كوميسيون كيكونو صغار بزاف، ماشي بحال نينجا تريدر بهادوك اللي ماشي لي كوميسيون، ولكن كيما شرحت لكم قبيله انت داخل في 100 0.00، هو كيحطك في 90 ولا 95.00، يعني كياخد معاك هداك الفرق من الدخلة. هذا كيحطك في البوان، ولكن في الدخلة كياخد معاك واحد الكوميسيون، وفي الخرجة كياخد معاك واحد الكوميسيون اللي هي صغيرة، كتكون في 1 اورو ولا في 2 اورو بحال هكاك. كما كتشوفو باش تيليشارجيوه لأنه ساهل كيما أي لوجيسيال. كتدخل الإيميل ديالك هنايا تيليشارجي، غيتيليشارجي لك
نينجا تريدر الويت اللي هو هذا ساهل في الانستالاسيون كيما كنعرفو في اي لوجيسيال كيما كتيليشارجي كيما كتانستالي هي دي الانترفاس ديالو منسبقوش الاحداث. نمشيو لكيفاش كيخدم نينجا تريدر. هنا كاين المارجين در الاسواق كاملين. ما غتلقاوش بحال دابا الذهب ما غتلقاوش الجولد زعما جولد سميتو الجولد ولكن كيكون واحد لي سيني ولا كيما كنقول واحد الاختزالات بهذا المعنى هذا. هاو كلشي مكتوب هنايا حتى اللي معارفش يعني ال اس ولا الايميني الام اس هو الميكرو ديال الايميني بي تي سي والبيتكوين جي سي هو الجولد سي ال هو الاويل يكون الفوق. هو كاينين لي بون تريزور اف جي بي ال ou les bons trésors américains TN, UP, ZP, ZF, ZN, ZQ, ZT, Nasdaq, les NQ. هنا العملات أستراليان دولار بريتيش باوند كنديان دولار اليورو جابانيزيان كلشي كتابو 6C 6B 6A. اللي يلا غادي يتعلم وما عارفش السميات ديالهم يدخل هاد الفيشي نينجا تريدر مارجين غادي يعرف كل سيني شنو هي الكلمة ديالها. إلا كان مختص ولا باغي تختص في شي شارط بحال الزد ال ولا في الذهب هما هادو الكلمات ديالها. كيفاش كيمشي هاد المارجين بحال دابا عندك